السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حلقة جديدة من الدروس ديال لا كونطابيليتي جينيرال، خاصة بالنسبة للناس ديال اس 2 في لافاك ايكونومي اي جيستيون. اليوم ان شاء الله غادي نناقشوا لي زامورتيسمون. دونك كيفاش كيتخدموا لي زامورتيسمون. دونك بروميير شوز اللي غادي نشوفوا في لي زامورتيسمون سي لا ديفينيسيون. شنو كتعني لامورتيسمون؟ سي لامورتيسمون دان امبران كوريسبون ا ان رومبورسمون دارجون. دونك لامورتيسمون دان امبران ملي كنكونوا متسلفين واحد المقدار ديال المال، سي لامورتيسمون هي كتعني واحد الغومبورسمون، يعني اني كنخلصوا واحد الطرف من هذاك لومبران. هذا هو لامورتيسمون، ما داخل فيه لا انتيري لا والو. Au niveau comptable, l'amortissement désigne également l'étalement d'un coût ou d'une charge. C'est-à-dire, أننا غادي نقسموا واحد لو كو ديال واحد لي موبيليزاسيون اللي خدينا على واحد la durée quelconque. Exemple, on a l'amortissement pour dépréciation d'une immobilisation et la constatation comptable d'une perte de valeur certaine et irréversible d'un élément d'actif immobilisé, résultant de l'usage du temps ou du changement technologique. On a l'amortissement, c'est-à-dire la dépréciation de la valeur de l'immobilisation. عندي مثلا واحد لا ماشين ولا واحد اورديناتور باغ اكزومبل بحال هذا اللي كنخدموا به، شريته في 2019، دونك اوتوماتيكمون لا فالور ديالو في 2020 ما غاديش تكون هي لا فالور ديالو اللي كانت في 2019، دونك الثمن ديالو غادي ينقص. دونك هذيك لا ديبريسياسيون ديبريسياسيون كتعني ان كتقل القيمه ديال لي موبيليزاسيون. دونك هذيك لا ديبريسياسيون هي اللي كنقصدوا بها لامورتيسمون. شنو كتعني l'amortissement ou le rôle de l'amortissement? Il permet de corriger la valeur des immobilisations et de le faire figurer au bilan pour leur valeur vénale, c'est-à-dire la valeur d'aujourd'hui ou la valeur actuelle. C'est-à-dire القيمة اللي كانت عنده في البيلان ديال الثمن باش شريته النهار الأول ماشي اوتوماتيكمون هو الثمن ديال اليوم. Il permet aussi de répartir le coût d'une immobilisation sur sa durée probable d'utilisation. Donc, de répartir une charge sur une certaine période. Donc عادي ملي كنشريو immobilisation كنقيدوها parmi les ملي كنشريو واحد الماتيريال كنقيدوه parmi les immobilisations. هاد les immobilisations ما داخلينش في لي شارج ديال لونتربريز. باش نريكوبيريو هذاك المونطون اللي شرينا به هذيك ليموبيليزاسيون كنفرقوا هذاك لو كو باش شريناه على ديك لا دوري اللي غادي نستعملوا فيها هذيك ليموبيليزاسيون. مثلا اورديناتور انا كنتوقع انني غادي نستعملو واحد 4 ديال السنوات، دونك كنحاول نقسم هذيك القيمه ديالو على 4 ديال السنوات، وكل عام كنكومبوري لو ان كار. Donc il permet aussi d'assurer le renouvellement des immobilisations rendues inutilisables grâce à la valeur prélevée sur le bénéfice et maintenue au sein de l'entreprise. كيف ما قلنا هذوك لي شارج parmi l'amortissement اللي كنريكوبيريو كل عام كيسمحوا لينا باننا كنقصوه من البينيفيس، وكيسمح لينا باننا نعاودوا نديروا لا غي انفستيسمون. يعني من بعد 4 سنين هذاك الاورديناتور اللي كنت كنستعمل ما بقاش صالح، بهذوك لي زامورتيسمون اللي كنت كندير غادي يسمح لي انني نشري واحد لي موبيليزاسيون، يسمح لي بانني نشري واحد الاورديناتور اخر. دونك لي terminologie يعني شنو هما لي زاليمون اللي غنستعملو. دونك اول حاجه كنبداو بها هي لا فالور دوريجين. شنو هي لا فالور دوريجين؟ هي القيمه باش شريت هذاك الماتيريال النهار الاول. القيمه باش شريت هذاك الماتيريال فيها جوج ديال الحوايج، ردوا البال هنا كنهضروا على لو كو داكيزيسيون ماشي البري داكيزيسيون، باسكو لو كو داكيزيسيون داخل فيه البري داكيزيسيون بلوس لي فري اكسيسوار. مثلا جبت انا واحد الماتيريال من ليترونجي باغ اكزومبل، دونك عندي الثمن باش شريته وعندي الثمن باش جبته، يعني البور، يعني لي فري دوان، يعني لي فري ترونسبور ترانزيتير اكسيتيرا. سي بور سولا كناقصوا لو كو داكيزيسيون. اولا مثلا شريت واحد الماتيريال غير من هنا باغ اكزومبل وعندي لي فري دانستالاسيون، غادي نجي معلم ليها انستالي. دونك كاع هذاك الشيء لي زيليمون اكسيسوار اللي داخلين مع البري كنقصدوا بهم le coût d'acquisition. Donc les valeurs ou les immobilisations sont comptabilisées par leur valeur d'acquisition, aussi par leur valeur par le coût d'acquisition, mais aussi le prix d'acquisition. Durée d'amortissement, la durée de vie probable de l'immobilisation
هنا ليطا عطيانا لي دوري دو في ديال كاع لي ماتيريال اللي كيكونوا عندنا. دونك هنا راه كنتبعوا لو كود جينيرال دو لا نورماليزاسيون كونطابل. تو دامورتيسمون كيتحسب عادي هو 100 على لو نومبر داني. دونك سي نومبر داني دوتيليزاسيون تيوري اكسبريمي اون بورسونتاج. دونك كنديروا 100 على لو نومبر داني كنضربوه في 100 باش كيعطينا بورسونتاج. مثلا 100 على 5 غتعطينا 20 دونك هي 20%. l'annuité d'amortissement, c'est-à-dire il y a le montant de la dépréciation annuelle, c'est-à-dire le montant اللي غادي comptabiliser annuellement parmi les charges ديالو. L'amortissement cumulé, c'est-à-dire c'est la somme des amortissements pratiqués depuis l'acquisition de l'immobilisation, c'est-à-dire le montant total ديال كاع les amortissements اللي درت من قبل الى يومنا هذا. La valeur nette d'amortissement, c'est-à-dire le reste. Le reste, c'est le فرق ما بين la valeur d'origine ou le cumul des amortissements. C'est la différence à une date donnée entre la valeur d'entrée et le total des amortissements pratiqués, soit la valeur d'origine moins la somme des amortissements. هاد les éléments هادو اللي كناقشنا دابا هما باش غادي نخدموا كاع les exercices اللي غادي يجي من بعد. Les méthodes d'amortissement normalement كاينين ثلاثه. كاين l'amortissement linéaire هي l'amortissement constant, l'amortissement العاديه يعني كنشدو داك لو نومبر داني كنشدو 100 كنقسمو على داك لو نومبر داني كيعطينا هذيك لانويتي كنحسبوها عاديه. وغادي نشوفو من بعد l'amortissement dégressif كيفاش كيتناقص. دونك pour l'amortissement linéaire عندنا ce type d'amortissement réparti de manière égale les dépréciations sur la durée de vie du bien. يعني chaque année غادي يكون عندنا la même proportion. Le point de départ du calcul de l'amortissement est le premier jour du mois de la date d'acquisition ou de la mise en service si il est ultérieur. Donc هنا le point de départ يعني انت كنبداو الحساب هذاك الشهر اللي شرينا فيه كنبداوه من واحد. واخا تكون شريتيه في 28 او في 29 او في 30 او حتى في 31 فكتبدا الحساب من الاول ديال الشهر. Donc le point de départ du calcul de l'amortissement toujours est le premier jour du mois, soit la date d'acquisition ou la date de mise en service. Par exemple انا جبت واحد لا ماشين شريت واحد لا ماشين شريتها مثلا في لو 23 ولكن ما جاني المعلم اللي غادي يدير لها امارش حتى ولا الشركه اللي غنتعامل معاها باش غدير لي امارش هذاك الماتيريال حتى لو 15 4. دونك هنا ما غاديش نخدم شهر 3 غادي نخدم شهر 4. Le calcul de l'amortissement se fait suivant la règle du prorata temporel, c'est-à-dire ان مثلا العام اللي خدينا فيه الماتيريال غالبا ما غيكونش هو واحد يعني الديبي د لاني. دونك غادي يقدر يكون في شهر 4 او في شهر 5. هذا اش قلنا البروغاتا تومبوري يعني في العام الاول مثلا كيف ما قلنا بالنسبه للماتيريال الا كنت انا خديته في شهر 4 دونك راه في العام الاول ما استعملتوش 12 شهر كامل. دونك يلاه استعملتو 9. دونك الا حيدنا 1 و 2 و 3 كيبقى 9. دونك هنا ملي كندير داك لو كالكول ديالي كنضربها في 9 مقسومه على 12 باش كناخذ غير ديك لابارتي ديال داك العام الاول. L'amortissement se termine soit en cas de cession, soit en cas de récupération totale de la valeur d'origine du bien amortissable. هنا امتى كنحبسوا l'amortissement جوج د الحالات. يا اما داك الماتيريال غادي يخرج من الباتريمون ديال لونتربريز الطريقه اللي غادي يخرج بها هي اننا غادي نبيعوه او لا سالات لا دوري d'amortissement يعني اننا قلنا داك الماتيريال غادي يدوز عندنا غادي نخدموا به 4 سنين دوز ديك 4 سنين ديال l'amortissement وباقي عندنا في العام الخامس اكسيتيرا. دونك في العام الخامس ما نحسبوش لان ديجا كنا غير على 4 سنين. دونك اكزرسيس اللي غيسهل علينا هاد لوبيراسيون كامله. Donc, soit un bien acquis le 8 mai 1995 pour une valeur de 120 000 dirhams et ayant une durée d'utilisation de 5 ans. ردوا البال شريناه 8 في شهر 5 ولا durée d'utilisation هي 5 سنين. دونك أول حاجة باش نصاوبوا لو بلان d'amortissement غادي خصنا لو طو ولا نويتي. طو d'amortissement كيف ما قلنا في الأول هو 100 على لو نومبر داني. هنا قال لنا الدوري ديتيليزاسيون هي 5 دونك 100 sur 5 غيعطينا 20%. لانويتي كيفاش كنحسبوها هي لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا لا دوري ديتيليزاسيون بوندون ليكزارسيس. بالنسبه لي زيكزارسيس اللي كيبداو من 1 دونك ما غاديش نضربو في لا دوري لان كتساوي 1. دونك الا درنا 12 شهر على 12 راه هي 1. هذا امتى غادي نحتاجوه يا اما في ليكزارسيس الاول او في ليكزارسيس الاخر. ا تيتر ديكزامبل بالنسبه لهذا العام الاولاني اشنو عندي
كما قلنا شريناه في شهر 5 دونك غادي نستعملوه في العام الأول 8 شهور. دونك لا باز دو كالكول توجور هي 120,000. تو دامورتيسمون كيف ما قلنا هو 20%. ولانويتي في العام الأول ردوا البال، هاد واحد ردوا البال، هنا العام الأول باين غنديرو 120 في 20% مضروبة في 8 مقسومة على 12 غتعطينا 16,000. بالنسبة للعام الثاني راه 120,000 في 20 مضروبة في 12 على 12 اللي قلنا هي واحد، حيت بقى عندي العام كامل في 96. دونك ما غنضربش في واحد اوتوماتيكمون. 120 في 20% تعطيني 24. والعام الثالث كذلك، والعام الرابع كذلك، والعام الخامس كذلك. دونك هاد العام دونك هو قلنا على 5 سنين، دوزنا في العام الأول غير 8 شهور، يعني في العام السادس غادي يبقى عندنا واحد 4 شهور. دونك اوتوماتيكمون غنضرب 120 في 20 في 4 على 12 غتعطيني 8000. إلا ردينا الكالكول كيفاش غادي يكون هاهو. بالنسبة للعام الأول ديال 95 كيف ما قلنا 120 في 20% في 8 على 12 كتساوي 16,000. ألوغ كو بالنسبة للعام الثاني و 96 و 97 و 98 و 99 ما نهضروش عليهم، كلهم بحال بحال. سي 120 في 20 مضروبة في واحد دونك غتعطينا 24. وبالنسبة للعام الآخر 2000 120 في 20 مضروبة في 4 على 12 عطينا 8000. إلا رديتو للبال توتال دي زامورتيسمون العام الأول كان 16، زدنا عليه ديال العام الثاني اللي هو 24 عطاتنا 40، زدنا ديال العام الثالث عطاتنا 64، ديال العام الرابع عطاتنا 68، ديال العام الخامس عطاتنا 112,000، وزدنا 8000 120. دونك اون فوا كتسالي 5 سنين خصها تكون لا فالور نيت دامورتيسمون كتساوي زيرو. باسكو علاش زيرو؟ لأن كيف ما قلنا لا فينا شنو كتساوي؟ سي لا باز ولا سي لا فالور دوريجين اللي هي 120,000 ناقص لا سوم دي زامورتيسمون اللي هي 120,000 كتساوي زيرو. دونك هنا كل عام هاي عندنا لا فينا سي توجور 120 ناقص لا سوم، عطاتنا هنا 104 هنا 80 56 32 8. دونك نتمنى ان هذا الشرح يكون مفيد بالنسبه لي زيتيديون ديال بروميير اني. دونك ديجا في هاد لابارتي ناقشنا لامورتيسمون لينيير، من بعد ان شاء الله في الفيديو المقبل غادي نناقشوا